اللهم بسر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم اجعلنا بها من المقبولين، وبشفاعته من الفائزين، وعلى حوضه من الواردين، وفي الجنة من المقربين إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. أشكو إليك أمورا أنت تعلمها، ما لي على حملها ما لي على ذلها، ما لي على ثقلها صبر ولا جلد. يا الله